الدولة فقد ساعد على تحسين جودة النوم. لا يتطور. ب10 نقاط للتدريب، وكأن هناك 10 أصابع. I'm really sorry. I have dinner. توصل. من هنا بدات القصة ديال المجرم décapage. اللي كان السبب ديال احد الكومونتيرات ديال عبدو وينرز اللي غيتلقى الحذف ديالو. يعني الجانب psychologique والبيئة اللي تعيش فيها اللي خولت ليه يقوم بهاد الافعال exactes. المجرم كيتوجه للضحية. من بعد ما المجرم شاف الضحية واقف مع الزملاء ديالو، حاول يقنعو بالطريقة ديالو. المشكل هو ان هاد المجرم هذا ما خلى لنا حتى شي دليل. انا بحياتي كاملة عمري شي قضية ربحني، حتى كانت القضية وحش فيها بزاف. هاد المجرم خصني نتاخذ معاه اكبر اجراءات، واخا ما كيخلي حتى شي دليل حداه. كما كنشوفو هنا المجرم قنع الضحية ديالو. من بعد ما المجرم كيتوجه بالضحية ديالو لمكان الجريمة، هنا كيقوم عبد العاطي عطوة بالدور ديالو. ظهروا ليا غاديين بجوج. واحد شوية رجع هذاك طويل وحدو، شوية وما يبانوا ليا البوليس، ما بقيتش فاهم والو. لما المجرم وصل هادشي ديال القتل السبب وقع لي واحد في les commentaires. بعد 5 دقائق المجرم كيرجع وما معاهش الضحية. اللي وقع لك مثلا كنت الضحية هي اللي مشيت غصبا عني، بديت حاولت وانا درت هادشي كامل. بالنسبة للضحايا الأولين، الضحايا 806 اللي غشيتها في سنة 1903 كانت هي أول ضحية. من بعد السلطات جاتهم الخبر ديال أن المجرم ديكاباج هو اللي كيقتل، حاولوا يهجموا عليه المنزل ديالو. هي الدار. هي هذا الشيء. أكد. أكد. أكد مزيان. أكد طخ. مزيان. بشوية راه غتفرع عليا الباب، مالك؟ حل أخبوري. دير ماشي بوليس. على السلامة. وش هو حمزة ديكاباج؟ عندنا أمر القبض عليك. مرحبا بسنانات العقل باش تمشي وانا. يلا استنى. ما تعطلش. اشنو انت غتقضوا عليا هنا؟ اش يلا سمية وكنية طلقنا. حمزة ديكاباج. سي حمزة، تاريخ ومكان الازدياد ديالك؟ 33 شهر 13 1912. فين كنتي نهار الخميس في العشية؟ كنت في المنتزه مع الدرية. سي حمزة ديكاباج، واش كتضحك علينا؟ واش عندك شي شهود؟ جيدو ميمو. شكون هاد جيدو ميمو؟ واحد كيوقف في القنش وواحد كيوقف حدا العمود. سي شابي جابي معايا. كيبان لي عربنا. ما بانش ليا فين. ما بانش ليا فين. شنو غندير؟ كيبان ليا صافي. ياك ضروري المراقبة. ضروري. يلا. هنا المجرم كيتوجه نحو الضحية ديالو الثانية، ماشي باش نفس الطريقة باش غادي يقنعها بحال الطريقة اللي قنع بها الضحية الأولى. شي ماركيز شعيلة وهنا عبد العاطي عطوة شاف مجرم غادي بالضحية. يعني المجرم كان ذكي، واي خطوة كان تيقوم بها للامام يعني كما تنقولوا حافظ صواريه. والجانب اللي جذبني انا هو ان كما تنقولوا عنده واحد خصلة الشعر يعني لون مغري في الجانب الايمن ديالو اكزا، هو اللي تيخولي انا يجذب الضحايا ديالو. هنا الضحية سقطت الارض، ولكن ما عرفنا السبب الرئيسي. تدخلوا رجال الامن وطبيب التشريح عبد الرزاق. طبيب التشريح كيقوم بالواجب ديالو، لكن حتى هو بحالو بحال الناس الاخرين ما غادي يعرفش السبب سقوط الضحية والموت ديالها. هاد حمزة ديكاباج واخا ما قاريش mais قاري صواري، لدرجة أنني ملي كنا كنوصلوا لمسرح الجريمة كنبقاو تادين ليه. المشكلة الضحية ما فيها لا ضرب لا جرح، لا مخنوقة ما والو. من بعد 10 ديال الدقائق كيدخلوا رجال الأمن. شو واقع هنايا؟ جينا شاف لقينا الضحية طايح هنا. الضحية شحال ديال الوقت هو طايح هنايا؟ تقريبا دابا شي قسمين باش عيطوا لنا. ها وما لقيتش حتى شي دليل، شي آلة القتل؟ لا، ما لقينا والو. ياك؟ كما تنشوفوا، الضحية الاولى ما خلينا حتى دليل، الضحية الثانية ما خلينا حتى دليل. يعني المجرم حافظ soirée وتيعرف كيفاش يقوم ب يعني جينا نشوفوا كاينه فاصلة ديال الدم ديالو او بوخي مع الفاصلة ديال الدم ديال malheureusement، يعني et cetera. هذاك الشيء كان ما مفهومش. Oui، كاينه جريمة قتل هنايا حدا بوعبيد. حول، واخا، عيطوا l'ambulance. واخا، يلا، المهم ديروا خدمتكم نتوما هنايا، صافي، يلا. هادي هذا حيه. حاجة صاصه منا، الله يهدي عليك. يا بوليسه. من بعد 3 ديال الأسابيع، المجرم décapage. كيحاول أنه يقنع الضحية ديالو الثالثة، اللي هي الضحية صلاح شروق. يحاول يقنعه بالدراجة النارية. يعني المجرم والضحية ديالو في مكان جريمة. عرفتي علاش جيت هنا؟ راجل مزيان السكن. دخلتي هاد اليومين الفيسبوك؟ اه، دخلت. درتي شي commentaire؟ Oui. هذاك ال commentaire سبب غادي تموت اليوم. عرفتي انا شكون؟ لا، ما عرفتش. كتسمع بال décapage؟ Décapage. Oui، décapage. الحمد لله، l'objectif والخيط الابيض ديالو هو اللي خوليه يقوم بهذا الشيء كامل. عاوني حتى انا، يعني الباك اللي خديت عاوني بانني نوقف لي الند للند، وقفت لي للامام، شخص امام شخص. مشي تموت. شنو باغي دير؟ انت المتوحش المجرم، اليوم غنوقفك على حدك. اليوم المتوحش غتوقف، يلا وقف. ما تما تحداني هذيك. وقف هادي. انا غادي نقتلك السم دابا، يلا موت السم، يلا موت معايا وصافي. هادي اللي غتسلك. المجرمين الاقوياء انت. واه السي الشابي. اسمعني ناصر برقوق، يا راجل حنا قايمين به. دابا شوف انت، دابا واش هذا غادي يبقى يتمركن بينا هذا؟ خنا عليكم الله، ها عاصر دير مو. ما كيخليش اثر الله السي برقوق، يا راجل حنا دايرين ورا. راه شو ما نديرش خدمتكم، تنخيجوا بزاف، خدمة ديال والو. صافي، كون هذا السي برقوق، اليوم من غدا غادي نشدو ان شاء الله. شوف السي الشاب، غتجمع الدراري اليوم، بعد غدا بغيت. كون هذا السي برقوق. اخر هضره غندوي بها، سمعتيني ولا لا؟ انا بزاف هادشي، انا بقى اعصاب اولادي، بقيت نجلس في داري. شوف هادشي هو. الو. الو، البوليس؟ الو، oui، هو هذا. وهذاك السيد اللي كيقتل الدراري ها هو غادي هو ويا تاني، غادي واحد العزري، راه باين غادي يقتلو. شنو هو؟ مجرم؟ صافي، حنا جايين، حنا جايين. فين؟ قول لي فين، قول لي فين. قدام المدرسة، صافي، حنا جايين، كون هاني. المجرم شاف شي ولدي قدام المدرسة، السي برقوق. هنا المجرم كيقلل الضحية ديالو السم، لكن الضحية صلاح كيقول ليه خربش. اش غنقول لكم؟ الحمد لله ملي استطعنا نقبضوا على هذا المجرم، وحنا فرحانين بزاف، ولكن الفضل كيرجع لاحد المواطنين اللي قام بالمساعده ديالنا. الام ديالي، الدعوات ديالها تمعوني، السلاح ديالي باش نوقف هذا المجرم على الحد ديالو، والباك تعاوني تا هو باش ندفع la fac. قتلتهم وتعاودوا تحيوا ونعاود نقتلهم عاوتاني، ما عنديش مشكل. انا اي واحد استهزأ بيا في شي حاجة نقتلو. وهذا السيناريو اللي غيتلاح، شي واحد غيستهزأ بيا في commentaire ولا غيقول هاد القصة ما عجبتنيش، غادي نقتل حتى هو، وما عنديش مشكل. قتلت 30 مليون نسمة رجوية، ولا جمعية وقتل 1000 مليون نسمة ودادية، ما عنديش مشكل. قتل أنا مجرم. وكيف بغينا نقول واحد النقطة أخرى، هي الفضل كيرجع للضحية اللي ما استسلمتش ليه، لأن كما خلى اللي ساعدنا في واحد الوقت أننا نوصلوا ليه. قالك القتال المجرم. صحتك أبا ربحتيني. قاعد معانا ربحتك، فين أنا ربحتك؟ سلامتك. سكت أنا غنمشي نجيب طوموبيل، سير.